اذنك بس هروح اشوف واحد صاحبي هنا واحصلك على طول. بس ما تتاخرش يا مراد. حاضر يا بابا. ازيك يا مراد؟ الله يسلمك، انا رميت لك مشبك في البلكونه امبارح. اخدته وقريت الجواب اللي فيه وده الرد. انت بقى المدارس تفتح عشان اعرف اشوفك. خلاص هانت، دي قربت تفتح قريب. انا لازم ادخل قبل ماما ما تحس اني مش في البيت. ها سلام. هبعت لك رد على طول. طب بص ما ترميوش من الشباك، يبقى سيبه هنا في بير السلم وحطه فيه طوبه، وانا كل شويه هطلع اشوفه لغايه لما الاقيه. بدرية يا بدرية. يعني ما كانش فينا 30 طياره ولا 70 صاروخ ولا دياولو، ما نبنى بس غير ان احنا لبسنا الاسود وكاسينا البيوت بالازرق. حاجه زفت. مش قلت لك يا حاج ان احنا مكشوفين؟ بيني وبينك يا توفيق، اللي كان هم عند غيرنا كان خير على ناس ثانيه. من امتى الحرب فيها خير يا عرفان؟ لما يبقى في غاره كل شويه والنور يقطع ويرجع مهزوز وبيرعش، اهو ياخد له في وشه كام لمبه على كام كابل على كام كوبريه. طبعا. واشتغل بقى يا عرفان احلى شغل في الكهرباء، النور يقطع واللمبه تتحرق وقش يا سعرف ولا ايه؟ صحيح يا اخي، مصائب عند فوائده. وانا اقول يا رب ايه حكايه السمين اللي طلبك زاد عليه اول يومين دول؟ مش المثل اللي بيقول القرش لو جري في ايدك اطعم بطنك واسعد بيه اهل بيتك؟ دلوقتي قرش الحرب كتر الفلوس، بس الجري وراها خد من صحتنا. طب ايه رايك بقى في اللي يرجع لك صحه زمان وعظمه زمان؟ ادعي له واسمي الواد باسمه. انت لسه مصمم برضه تجيب الواد يا عرفان؟ نفسي ومنى عيني يا ابو شعيشه. طب ما تعتبرني ابنك يا حاج عرفان. تعيش يا فتحي. ازاي الكلام ده برضه؟ احلى حاجه ان الواد يجي من صلبه عشان لما يكبر يحمي ظهره. الله الله الله، وانت ايش فاهمك انت؟ ده انت لا عندك عيل ولا تايل. يعني ايه تايل يا عم توفيق؟ الله الله، ده مش عارف يعني ايه تايل. طب التايل على عينك واسكت بقى. شد شويه يا عادل، عايزين نعمل 10 حتت النهارده. 10 حتت مره واحده ليه يا ابني؟ اسكت انت ومالكش دعوه، احنا هنتصرف ونبيع. انت ليك تقبض وبس. هتقبضوني كام يعني؟ 5 سخف الحته. يعني يا عم هتعمل لك نص جنيه في يوم واحد. يوم واحد يا محمد؟ دول هما بالكتير 3 4 ساعات عمري. يا جدعان ازاي بس؟ ده انت واخد نص جنيه. وانت شفتني خدت حاجه؟ بقول لك ايه، مش عاوزين نبر من اولها. بتعمل ايه هنا يا مراد؟ هو ولا حاجه. ولا حاجه، اوعى تكون بتعمل زي الناس. لا لا لا. تعال ولا حبيبتي بدريه. عم مش عيشه. اهلا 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 يا ابو حميد. الله، لحقت عملتها؟ امال ايه يا عم الحاج؟ حمامه. وريني كده. عفارم عليك يا احمد. ايدك بقى على نص جنيه. نص جنيه ايه؟ ما دام انت طلعت واد حرك كده انا هديك حاجه احلى من الفلوس. ايه يا عم ابو شعيشه؟ ازعق بعلو صوتك وقول يا سميحه. يا سميحه يا سميحه. ردت عليك يا احمد؟ رد. انت عاوزني انا؟ طيب قول لها هات اللفه اللي فوق الفاترينا اللي ورا الراديو. ابوك الحاج بيقول لك هاتي اللفه اللي ورا الراديو اللي فوق الفاترينا. حاضر. خد يا احمد، تعال اقعد وخد كبشه البلح دول السله فيهم على ما تيجي سميحه. حاضر يا عم الحاج. تعال يا فاكره يا ليله الربايه. يا بابا انا ما عملتش حاجه. كل ده وما عملتيش حاجه؟ الواد يوصل لحد باب البيت ويحط لك الجواب ده في بير السلم وتقولي لي ما عملتيش حاجه؟ يا بابا هو اللي عمل، انا ما عملتش حاجه. اوعي تحلفي، احسن قسما عظما اخلص عليكي دلوقتي حالا. خلاص. خلاص يا وليه انت كمان. خش يا بنت قدامي. هتروح في ايدك يا عرفان. خش اوضتك. بالله العظيم ما هيدخل لك لا اكل ولا شرب يا فجره. ويا عالم حصل ايه تاني؟ يا دي المصيبه، هات اللي بناخده من البنات وخلفة البنات. اتفضل يابا. اديها لاحمد. عايز حاجه تاني؟ عايزك بخير يا حبيبتي.
خد يا ابو حميد، خد دي. انا مش عاوز ازازه ريحه. لما اديلك حاجه تاخدها. بس انا برضه عاوز النص جنيه. لما اديك نص جنيه كأني بديك سمكة، لكن لما اديك بقى الإزازة دي كأني بعلمك الصيد. يعني ممكن تصطاد 1000 سمكة وتجيب 1000 جنيه واكتر كمان. يعني ايه؟ يعني الجنيه هتصرفه وترجع تدور على غيره. طب ما الريحه كمان هتخلص. لا، الريحة مش هتخلص، وخيرها وريحتها هيمروا عليك كتير. طب وهتمري عليا ازاي بقى؟ الإزازة دي فيها أسانس ياسمين، يعني روح الياسمين، والشوية اللي انت شايفهم صغيرين دول يعملوا 10 أزايز. ازاي؟ لما يتخففوا. طب ويتخففوا ازاي دول؟ أقول لك أنا بقى يتخففوا ازاي. ما تستهدى بالله كده وصلي على النبي يا سي عرفان. عليه الصلاة والسلام. هو يعني عشان واد قليل الادب بعد الجواب لبنتك تقوم تنكد على البيت وعلى البيت كله؟ ما هو انت لو عينك في راسك كنت عرفت البنات بتعمل ايه من وراك. ايوه، قال يعني كانوا البنات بناتي انا لوحدي. ما انا لو عندي واد وتلف كنت ابقى انا المحقوق، انما البنات مسؤوليتك يا ام البنات. ابتدينا بقى نقورها وكل شويه تقعد تعايرني بخلفه البنات. ايوه، وهفضل كده طول عمري وان كان عاجبك. لا مش عاجبني بقى يا عرفان. وعاجبك اللي بتعمله بنتك ده؟ ويعني حصل ايه؟ اللي حصل لبنتي بيحصل لكل بنات الدنيا. واد قليل الادب بعت لها جواب، تقوم تخنق الواد ولا تخنق البيت؟ الواد انا ماليش عليه وصايه، انما البنت محسوبه انها بنتي، والفضيحه مش هتطول الواد، بل بالعكس هتتحسب له رجوله. الفضيحه هتلطيني انا وانتي والبنات، وكتر الكلام على البنات هيبورهم يا هانم. وانا كبرت وتعبت وعاوز ارتاح واخلص من همهم. وهتفضل حابس البت كده لحد امتى؟ لحد ما تتربى وتعرف ان الله حق، ويكون في علمك مفيش لا اكل ولا شرب يدخل لها. يا لهوي، دي البت كده تموت مننا. عشان تعرف الاحمر والاخضر والازرق اللي بتحطه في وشها ده اخرته ايه. بنت يا شاديه، تنزلي دلوقتي حالا تندهي لي صالح الحلاق. وانت عايز صالح الحلاق في ايه؟ عشان يجزلها شعرها على الزيرو. يا وسبتي حبيبتي بدريه اهي، وابقي انزلي بقى يا اختي قبلي حبيب الروح وانت ارحم. حيلتك حاجه، هات الراديو ده يا ابني. والله لا اشتري ايه راديو من بكره. ايه يا ابني الريحه دي؟ ريحه ايه؟ دي الريحه اللي انا حاططها. انت بتتريح من امتى يا ابني؟ طب فين الازازه وجبتها منين؟ الازازه اديتها المديحه، بس انا بقى معايا الانبوبه. انبوبه ايه؟ ما هي دي مش الريحه نفسها، ده الاسانس اللي بيعملوا منه الريحه. طب وفين الانبوبه دي؟ معايا. طب وريها لي كده. ليه؟ هتشتري؟ ماشي، بكام؟ لا الانبوبه مش للبيع، بس انا ممكن اعمل لك ازازه. موافق. ايدك على شيلن. اشوف الازازه الاول. اشوف الشيلن. عم صالح، عم صالح، خير يا بنتي في ايه؟ ابوس ايديك يا عم صالح. لو بابا يسألك قول له ان انا ما لقيتكش. بس خدي يا بنتي نفسك كده بالراحه وفهميني. ابويا عاوزك في البيت. طب فهميني الاول، ابوكي مين؟ انا شاديه بنت عم عرفان. وهيعوزني ايه بقى ابوك عرفان؟ ما انا لسه حلق له امبارح. هو مش عاوزك تحلق له، امال عايز ايه؟ عاوزك تحلق لاختي بدريه عزيز. ليه كفاله الشر؟ هي عملت ايه؟ علت صوتها على امي. على صوتها على امك؟ احكي لي على صوتها على امك ليه؟ ما اعرفش يا عم صالح، بس المهم اول ما يسالك قول له ان انا ما لقيتكش. يا ترى البت علي صوتها على امها ليه؟
يا خبر النهارده بفلوس. اهو القرشين اللي باخدهم من عم راغب الموان على القرشين اللي انا محوشهم يقوموا جوازه برضه يا حاج. وجوازة ايه دي بقى ان شاء الله اللي تقوم لها قومه من غير شقه ومن غير عفش؟ ما هو واحده واحده يا حاج. اوعى تكون عايز تفهمني انك هتتجوز وتجيبها تقعدوا هنا وتعيشوا وسطنا. يعني يا حاج لحد ما ربنا يفرجها. اديك قلتها بعضمة لسانك، يبقى انت تستنى لغايه ما ربنا يفرجها وتتجوز. ما انا خايف يا حاج استنى لحد ما ربنا يفرجها، اللي انا عايزها ومستنيها دي تروح لحد غيري. ده غير يا حاج ان الجواز للي زيي عصمه برضه، بدل ما الواحد رجله تتوحل في المعاصي. الاحسن يا حاج ان انا امشي بما يرضي الله. ونعم بالله. بس مين دي بقى اللي هترضى انها تتجوز وتعيش في بيت عيله؟ بدريه. بدريه بنت عم عرفان. الله الله الله. جرى ايه يا سعرفان؟ اهلا يا حاج توفيق. اهلا. هات لي كرسي من عندك اهات بسرعه. حاضر يا حاج. استغفر الله العظيم ولا حول ولا قوه الا بالله. ايه يا عرفان مالك؟ فيك ايه على الصبح؟ ولا حاجه. وهي ولا حاجه دي اللي بتخليك ما تصبحش عليا عدل ولا تقول لي اقعد يا توفيق يا اخويا، خطوه عزيزه يا توفيق يا اخويا. تشرب ايه يا توفيق يا اخويا؟ الهم لما يجلس على بني ادم بيعمل عين بعيد عنك يا حاج. طب واللي اسمك في همك؟ ياسمني ازاي؟ صدق يا عرفان احنا ولاد حلال مصفي. انت مش طول عمرك كان نفسك في الواد؟ او كان شال عني كتير قوي يا حاج. خلاص يا اخي انا عندي منهم بزياده، خد لك واحد هديه. والله انت فايق ورايح يا حاج توفيق. طب يمين على يمينك انا ما بهزرش، وعزة جلال الله بتكلم جد يا عرفان يا اخويا. يبقى انا اللي ما فهمتش. افهمك، خد فتح ابني لبدريه بنتك. اشمعنى بدريه؟ الله، خبر ايه؟ مالك يا عرفان؟ كبرتك وكبير يا جدع، وهو كده نبقى عصمنا الواد وسترنا البيت. سترناه من ايه يا حاج توفيق؟ اما امرك حاجه، الستر ده نعمه، دي دعوه بنطلبها من ربنا سبحانه وتعالى في كل صلاه. هو في نعمه اكتر من جواز ابني وبنتك؟ افهم كده. انت لسه هتفهم. بقول لك ايه، ارفع ايدك للسما معايا عشان نقرا فتحه بدريه بنت عرفان على فتح ابن توفيق. طب اقرا. يا لهوي يا حرام. اخرس يا وليه. في ايه يا ماما؟ خش جوه يا بنت تويه. جرى ايه يا وليه؟ بتولولي على ايه؟ امال لو كانت ماتت كنت عملت ايه؟ موتها اهون عليا ولا انها تتجوز ابدا ابن بتاع السمين ده. ماله بتاع السمين؟ راجل هيحميها ويسترها قبل ما سيرتنا تبقى على كل لسان. يا عرفان طب البنت بس تكمل تعليمها وبعدين جوزها، بس مش الواد ده. انا خلاص قريت فتحتها معاه الواد وهتتجوزه، يعني هتتجوزه. لو النبي يا بابا، لو النبي ابوس ايدك بلاش فتحي والنبي. بلاش فتحي ليه؟ ها؟ ايه اللي بينك وبين الواد مراد؟ انطقي، حصل ايه بينك وبينه؟ طب يا بابا ما حصل اي حاجه. انطقي يا بنت، انطقي بدل ما تلبسي ابوكي عمة الفضيحة وتجرسينا على لسان اللي يسوى واللي ما يسواش. انطقي يا بنت الكلب، حصل ايه؟ بزيادك بقى يا عرفان. الله، بنتك متربيه احسن تربيه، ما تقولش عليها كده. ترفض فتحي ليه؟ قوليلي ترفضه ليه؟ مش عايزاه، مش طايقاه، مش لادد عليها. ومن امتى البنات بيتجوزوا اللي لادد عليه؟ يا بابا حرام عليك يا بابا. حرمت عليك يا عزتي. يا بابا سيبها بقى يا بابا. بس يا بنت انت كمان. يا بابا والنبي يا بابا اعمل فيا اللي انت عاوزه، موتني، احرقني شعري زيرو يا بابا، بس بلاش فتحي والنبي.